السلام عليكم، انا احمد سمير. اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هحلل عرض فرايدي نايت سماك داون، عرض الجو هوم لسرفايفر سيريز. بس قبل ما نبدا في العرض عايزك تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو مش مشترك، عشان عايزين نوصل ل1000 مشترك في اسرع وقت. ويلا بينا نبدا. افتتح العرض بباكي لينش وشارلوت فلير وبيانكا بالير وشوتزي داخلين للحلبة وبيتكلموا وبيقولوا ان باكي طبعا بتتكلم بتقول ان انا ما انضمتش للفريق علشان بعض الناس، وبتلمح على شارلوت فلير بتقول لك انا انضميت للفريق علشان دامج كنترول، عايز العبهم او العب ضدهم وعايز احارب دامج كنترول ومش عايزاهم يكبروا اكتر من كده. وبيانكا بالير برضو قالت ان دامج كنترول هتكون نهايتهم على ايديهم. وشارلوت فلير برضو قالت نفس النظام، هي وشوتزي ان هم متحمسين للماتش ومستعدين للمباراة عشان تقاطعهم بيلي وتدخل وتقول يا باكي لينش، انت ما كنت بقعد معاكي كنت بتحاولي تتكلمي على شارلوت فلير وبتقول عليها حاجات من وراها بس انا ما كنتش بقول لها. وبتقول برضو لشارلوت فلير نفس النظام، ان انت كنت بتقعدي معايا وبتقولي على باكي لينش حاجات وكلام انا ما كنتش بقوله لها. فيعني هي بتحاول توقع بين شارلوت فلير وباكي لينش، وفضلوا يتكلموا ويتناوشوا مع بعض لحد ما اتفقوا ان هيبقى في اتنين من الفريق ده واتنين من الفريق ده يلعبوا في مباراة في المين ايفنت في عرض سماك داون الليلة دي. وانتهى السيجمنت الافتتاحي على كده. عجبني ان بيلي بتحاول تستغل الخلافات اللي ما بين باكي لينش وشارلوت فلير وبتحاول تلعب على النقطة دي وتوقع ما بينهم. عجبني جدا النقطة دي. وبرضه عجبني ان باكي لينش هي وتشارلوت فلير مش طايقين بعض، يعني في خلافات سابقة وكده، فهنشوف ده اكتر في العرض. ورحنا خلف الكواليس لدامج كنترول. بيلي بتقول لهم مين فيكم اللي هتلعب ضد باكي لينش وشارلوت فلير النهارده، علشان يقولوا لها ان انت المفروض انت اللي تلعبي النهارده المباراة وهتلعب معاكي اسكا. فشايف الاسابيع اللي فاتت ان دامج كنترول عمالين يعني بيلمحوا ان هم هيقلبوا على بيلي، وحاسس ان ده هيحصل بكره زي ما قلت في التوقعات، فهنشوف. بعد كده دخل ذا جاجمنت داي علشان يلعبوا ذا 3 بروفيتس في مباراة على الألقاب، واتلعبت المباراة وكانت مباراة كويسة جدا بصراحة. الفرقتين يعني مفيش أحسن من كده. ولاحظت إن أثناء المباراة بيتفرج عليها من خلف الكواليس بوبي لاشلي وبي فاب. طبعا بوبي لاشلي يعني معروفة لأن هو مع ستريت بروفيتس حاليا، انما بي فاب فشايف ان في موضوع يعني بيحصل في الاسابيع اللي فاتت ما بين بي فاب وبوبي لاشتي، فهنشوف ايه اللي هيحصل يعني في الاسابيع اللي جايه. لكن اتلعبت المباراه وكانت مباراه كويسه وفاز في النهايه ذا جاجمنت داي، علشان نشوف بوبي لاشلي خلف الكواليس متضايق من ذا ستريت بروفيتس، فمش عارف هيعمل لهم ايه تاني. هم خسروا قبل كده مره وكان متضايق جدا بسبب ان هم خسروا، وقالوا له خلاص احنا مش هنخسر تاني، فرجعوا تاني خسروا. فممكن هنشوف خلاف تاني بينهم، فهنشوف ايه اللي هيحصل ما بين بوبي لاشلي وستريت بروفيتس في القادم. ورحنا خلف الكواليس لباكي لينش وتشوتزي وبيانكا بالير وشارلوت فلير. شارلوت فلير بتقول لهم ان انا اتكلمت مع ادم بيرس ونيك الدس، وانت يا باكي لينش مستعده ان انت تلعبي النهارده، وهم قالوا لي تمام مفيش مشكله. طبعا عشان باكي لينش من عرض ماندي نايت رو، فهي ما ينفعش تلعب في سماك داون الا طبعا ما ياخدوا اذن الجنرال مانجر بتوع رو وسماك داون. فباكي لينش قالت لها طب انت بتعملي كده من غير ما تقولي لي ازاي؟ انا المفروض انا اللي كنت اعمل كده، انا عندي خطه وجايه وعارفه انا هعمل ايه. فشارلت قالت لها لا انا ما فكرتش في كده، انا قلت هعمل خدمه للفريق مش اكتر، فما فكرتش ان انت ممكن تعملي كده او لا. يعني في خلافات بتدور ما بين باكي لينش وشارلت فلير. وباكي لينش قالت لها طب لو انت مش واثقه فيا ما كنتش اتصلت بيا من الاول وقلت لي انضمي للفريق. فبيانكا بالير قالت لها هي مش هي اللي اتصلت بيكي، انا اللي قلت لها تتصل بيكي. فباكي لينش قالت لها خلاص انا جاي عشان اقاتل مش عشان اتكلم في المواضيع السابقه، ومشيت هي وشارلت فلير. ورحنا بعد كده الحلبة لعرض او الشو بتاع جريسون وولر، جريسون وولر افكت. دخل جريسون وولر وقال ان العرض النهارده هيكون معانا ضيف هو كيفن اوينز، واستدعى كيفن اونز عشان يدخل اوستن سيري لابس لبس كيفن اونز وبيدخل بالموسيقى بتاع كيفن اونز. فدخل اوستن سيري ولسه هيكلموا، فدخل قاطعهم كيفن اونز الحقيقي. فكيفن اونز قال لهم انتوا بتعملوا ايه؟ مش المفروض انتوا مستضيفين انا؟ فجريسون وولر قال له انت ازاي هنا؟ انت مش المفروض انت معاقب؟ انا جبت اوستن سيري علشان يعمل مكانك ونقعد نتريق عليك. فكيفن اونز قال لهم
انتوا بتتريقوا عليا، انتوا نسيتوا اللي عملته فيكم من اسبوعين لما ضربتكم انتوا الاتنين بايد واحدة في نفس الوقت. انا شكلي هعمل كده تاني. فجريسون لولر قال له انت مش واخد بالك ان انت لوحدك في الحلبة واحنا اتنين قصادك، ولولاك يا كيفن اونز انا كان زماني كسبت ال اي نايت في المباراة بتاعتي معاه. لولا انت كنت على طاولة التعليق وحاولت تستفزني واتدخلت في الموضوع. فكيفن اونز قال لهم هو في العادي انت ما بتقول اسم مصارع في العادي بيجي يعني، فانت قلت ال اي نايت، فدخل فعلا ال اي نايت. دخل ال اي نايت وقال لي جريسون وولر انت ما تتحججش بكيفن اونز ان هو السبب في خسارتك مني، انا ممكن اغلبك في اي وقت. فرد عليه اوستن سيري وجريسون وولر قالوا له احنا ممكن نغلبك احنا في اي وقت عادي. فحددوا مع بعض مباراة ما بينهم جريسون وولر واوستن سيري ضد كيفن اونز وال اي نايت، واتلعبت المباراة على طول وكانت مباراة كويسة، وفاز في النهاية ال اي نايت وكيفن اونز. ونروح بعد كده خلف الكواليس لبياكي لينش واقفة وبيجيلها بيانكا بالير وبتقول لها حاولي تنسي الخلافات بينك وبين شارلوت فلير، احنا في موضوع اهم دلوقتي وداخلين على سرفايفر سيريز، فمش وقت الخلافات اللي بينكم، وحاولوا تنسوا الموضوع ده. فباكي لينش قالت لها تمام الوضع كول يعني. ودخل بعدها كارليتو للحلبة علشان يتكلم على اللي حصل من سانتوس اسكوبار والمباراة بتاعته ضده بكرة. فاتكلم كارليتو وقال ان سانتوس اسكوبار انا هوجه له رسالة بالاسباني علشان يفهمها كويس، وقعد يتكلم عن سانتوس اسكوبار بالاسباني لحد ما دخل سانتوس اسكوبار وبيرد برضه عليه بالاسباني، وقال له ان انت يا كارليتو السبب في اللي انا عملته لريمستيريو، لولا رجوعك انا ما كنتش هعمل كده. حتى انت ما عندكش التاتو بتاع ال دبليو او، يعني انت ما بتمثلش العيله دي او الارث بتاع اللوتشادور. وقعد يستفز في كارليتو لحد ما كارليتو بدا يضرب في سانتوس اسكوبار، وبداوا يضربوا في بعض لحد ما سانتوس اسكوبار ضرب كارليتو. ورحنا بعد كده خلف الكواليس وكارليتو ماشي مسنود على اتنين حكمين علشان يجيله برضو تاني سانتوس اسكوبار ويضربه ويكسر له دراعه. فنشوف تدخل من دراجون لي ويضرب سانتوس اسكوبار. وبعد كده نروح للحلبة عشان نشوف مباراة لبريتي ديدلي ضد ذا برولين بروتس، ويلعبوا مباراة كانت كويسة جدا بصراحة، وبوتش أبدع في المباراة دي لحد ما شفنا ريدج هولاند ساب بوتش في أثناء المباراة ومشي. فمش عارف ليه السبب، هنشوف ده في الأسابيع القادمة. وطبعا غياب شيمس مأثر على ذا برولين بروتس، فبوتش كمل المباراة لوحده وعمل بصراحة مجهود رائع قدام بريتي ديدلي هو لوحده، لكن طبعا هما اتنين وهو واحد ففازوا في النهاية بالمباراة وسط نظرات من بوتش على ايه اللي عمله ريدج هولاند ده. فمتحمس اشوف بصراحة ايه اللي هيحصل بين بوتش وريدج هولاند، هل هينفصلوا ولا ايه؟ ممكن وممكن شيمس يرجع، الله اعلم. فهنشوف ايه اللي هيحصل. بعد كده رحنا خلف الكواليس لشارلوت فلير واقفة بتستعد للمباراة عشان تجيلها شوتزي وتقول لها نفس اللي بيانكا بالي قالته لي بياكي لينش. شوتزي قالت لشارلوت اني انسي الحوارات اللي فاتت او المشاكل السابقة بينك وبين باكي لينش، وحاولي تركزي على سرفايفر سيريس وعلى مباراة الليلة، فحاولي تنسي الماضي. انت نسيتي دامج كنترول عملوا فيا ايه وحلقوا لي شعري، وانت ساعتها وقفت جنبي وقلت لي ان انت هتبقي افضل واحسن. فشارلوت فلير قالت لها انا موافقة على اللي انت بتقوليه، ومفروض نركز على دامج كنترول. بعد كده نروح للقاء مع نيك ألديس الجنرال مانجر او المدير بتاع سماك داون، عشان يقول ان كارليتو اتصاب في دراعه ومش هيقدر يلعب مباراة بكرة، فانا هضطر ان انا اجل مباراته مع سانتوس اسكوبار عشان يشوف دراجون لي داخل يقطعه وبيقول له انا هلعب ضد سانتوس اسكوبار بدل كارليتو، وانا نفسي في الفرصة دي واديني فرصة ان انا نعلم سانتوس اسكوبار الدرس واعلمه اخطائه. فنيك ألديس قال له انت متأكد ان انت عايز تلعب المباراة؟ فدراجون دي قال له اه انا متأكد. فنيك ألديس قال له خلاص انت اللي هتلعب المباراة بكرة ضد سانتوس اسكوبار. وبكده اتحددت المباراة في سرفايفر سيريز سانتوس اسكوبار ضد دراجون لي بدل كارليتو. انا كنت متوقع في حلقة التوقعات ان سانتوس اسكوبار هو اللي هيفوز على كارليتو، فبعد ما دراجون لي دخل برضه متوقع ان سانتوس اسكوبار هو اللي هيفوز على دراجون لي، لان لسه العداوة مستمرة. فسانتوس اسكوبار لو خسر دلوقتي مش هيبقى في اي داعي ان الموضوع يستمر، ده اللي انا شايفه.
قولوا لي برضو رايكم في التعليقات. ولو ما شفتوش فيديو التوقعات بتاع سرفايفر سيريز موجود على القناه. بعد كده شفنا ذا جادجمنت داي قاعدين وبيتكلموا على مباراه الوور جيمز علشان يقولوا ان مش راندي اورتن اللي انضم لفريق كودي رودز ده اتصاب اصلا من جاي اوسو اللي رايح يتفق معاه ويلعب معاه في الفريق، فازاي يا راندي تسمح بحاجه زي كده؟ طبعا بيحاولوا يقلبوا راندي اورتن على جاي اوسو. وداميان بريست قال يا راندي اورتن سواء انت قلبت على جاي او ما قلبتش، احنا هنحاول نتاكد ان دي اخر عوده ليك يا راندي، مش هخليك ترجع تاني في يوم من الايام. وبيهددوا طبعا راندي اورتن. الغريب ان راندي اورتن كنا متوقعين انه ممكن يظهر في عرض النهارده، لكن ما ظهرش، فاكيد سايبين المفاجاه دي لبكره في عرض سرفايفر سيريز. ونروح للقاء اخر بين شارلوت فلير وباكي لينش قبل ما يخشوا للحلبه، والاتنين بيقولوا لبعض انت كويسه، في اي مشاكل؟ تقول التانية لا، وانت نفس النظام برضو لا. فيعني ايه، حاولوا ان هم ينسوا المواضيع والخلافات اللي بينهم. ودخلوا للحلبة، ودخل برضو دامج كنترول للحلبة عشان هيلعبوا المباراة. ولعبوا المباراة باكي لينش وتشارلوت فلير ضد بيلي واسكا، وكانت مباراة ممتازة بصراحة، يعني عجبتني. وشفنا في أثناء المباراة إن باكي لينش كانت بتحاول تثبت بيلي، لكن اسكا كانت طالعة علشان تحاول تفك التثبيت، فتشارلوت فلير عملت اسبير على اسكا، ونزلوا هما الاثنين على باكي لينش وهي بتثبت بيلي، ففكت التثبيت. فباكي لينش بتحسب ان شارلوت فلير هي اللي عملت كده قصد. فطبعا شارلوت فلير قالت لا لا، انا مش قصدي، انا كنت بحاول ان انا امنع اسكا. ففي خلافات حتى اثناء المباراه بينهم عشان تستغل بيلي الخلافات دي وتثبت تثبيت سريع باكي لينش وتفوز بالمباراه. طبعا بيلي فازت بالمباراه ونزلت من الحلبه عشان تسيب باكي لينش مع شارلوت فلير وشوتزي وبيانكا بالير واقفين بيبصوا لبعض في وسط الخلافات اللي بين باكي لينش وتشارلوت فلير، وتسيبهم باكي لينش وتنزل من الحلبة وتمشي، وانتهى العرض على كده. ففي خلافات زي ما قلت في أثناء العرض، طول العرض في خلافات بين باكي لينش وتشارلوت فلير. هل ده ممكن يأثر على المباراة بتاع وور جيمز في سرفايفر سيريز؟ ده اللي هنشوفه. وعلى الجانب الاخر في برضه خلافات بين دامج كنترول وبيلي، ودي خلافات يعني ايه تتلاحظ مش اكتر، يعني مش حاجات بيعملوها تشوفها بعينك، لا هي مجرد ملاحظات او تلميحات اللي ممكن حاجه تحصل بينهم. فده كان عرض سماك داون، كان عرض يعني ما عملوش فيه اكتر من اللازم علشان طبعا العرض الكبير بكره سرفايفر سيريز، فكان عرض يعني مش بطال. فتقييم العرض هو 6/10. قولوا لي آرائكم في العرض تحت في التعليقات وتوقعاتكم لسرفايفر سيريز. ولو ما شفتوش حلقة توقعات سرفايفر سيريز موجودة على القناة. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، عايزين نوصل ل1000 مشترك في أسرع وقت. وده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.